السلام عليكم ومرحبا بكم في عدد جديد من برنامج عيش تشوف. العام اللي فات في واحد البرنامج في قناة اجنبية شفناهم قاموا بواحد التجربة ويلتقطوا رده فعل المسلمين والعرب في عده دول عربية كي يشوفوا الابن يكون عاق للوالد ديالو. حبينا نقوموا بنفس التجربة في الجزائر ونشوفوا رده فعل الجزائريين لما يشوفوا الابن يكون عاق للوالد ديالو. بلا ما نطول عليكم شوفوا معنا. يا شيبو هاي activé، ما عنديش الوقت انا activé. حابس الهيكا امشي كلها انت باش تاكل انت. واش ما تخيل ارفد واسكت، تخيل شكي للناس، شكي للناس، امشي واسكت، امشي. عييت اللي قد منك تعيا، قد منك تعيا. شحال ثقيل. نعم activé activé. حط حط ارفد مليح، ارفد. مليح، حط مليح، مسقم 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 كيما انت كيما الناس، حط مسقم. حاط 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 ناحيتك كده، حاط حاط c'est bon هذا. انا ما يسقسيك باباك هذا. معليش لا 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 اسمح لي الحاج. علاش؟ وتهضر معاه هكذا اخو. وانت واش دخلك؟ كيفاش دخلني يا خو؟ بالك شاني نهضر معاه، نهضر معاه normal. باباك هذا يا من بعد من بعد. خلاك واش دخلك؟ كيفاش واش دخلني؟ واش دخلك؟ الله يهديك والله الله يهديك. معليش يا وليدي معليش. الحاج اسمح لي. كاش راني نهضر معاه، كيفاش راني هذا الحاج؟ يا وليدي معليش يا وليدي معليش. كيف هذا ما دخلش روحي تقعد بينا اخو؟ من بعد من بعد انا نهضر معاه normal من بعد. هاك راني نهضر معاه، نهضر معاه normal، راني نهضر معاك normal ماشي normal. راني نشوف فيك خوك رفد جه رافد كلش تحطها. يا يرفد normal ما يدير والو، رافد او رافد او رافد normal كيما هو كيما كاع او رافد. يا خوك ماشي هو تحت كون. اخو ماشي خدام عندي، انا نخدم عنده ويرفد normal، شريته راه normal انت اللي تخدم عليه. نخلص. شكون خلصهم هادو؟ شكون يخلص؟ شكون يخلص فيهم هادو؟ خلاص مالو الدنيا هذه. شكون؟ ربي اللي جابني، ربي جابك، ربي اللي جابني. ايوا سباب برك بلا سلام. ما تدخش روحك شريك، ما تدخش روحك، ما تدخش يدك، ما تدخش روحك. يا الحاج يا وليدي الله يرضى عليك يا وليدي الله. لا ماشي هكذا الحاج. معليش معليش يا وليدي معليش. تخلص عليه، قال لك كيما انت دينت ودان خو. كيما ديرين كيما ديرين راح. معليش يا وليدي معليش معليش. الله يسلمك. معليش يا وليدي. ارفدها هذه ترفدها. ومازالك ما عندك وجه والله. واش دخلك؟ ما فهمتش انت واش دخلك؟ واش دخلني خارج بيا؟ واش دخلني باباك هذا اخو؟ على بالي بابا، على بالي. وتسلم عليه. هذيك هي، بوس له راسو نتايا. معليش يا وليدي معليش معليش معليش. والله ما تروح بعيد على بالك، والله ما رايح بعيد. كي تولي بيدك، كي تولي بيدك. ماشي بيدي، بيد ربي بصح ويشوف كلش. صح صح، وكان ربي يا وليدي معليش معليش يا وليدي. هذا هو اللي يجيب الذرية. راك تشكي؟ راك تشكي؟ هو اللي جابك الدنيا. تشكي؟ كي عنده الحق يشكي، واحد كيما انت. خلاص خلاص. واحد كيما انت ما تكزيستيش كاع، واش بيك؟ ما فهمتش انت علاش راك تدخل في روحك. علاش تدخل في روحي خويا؟ كلامي قلبي خويا، الوالدين عزاز واش بيك؟ والدين عزاز. هذا واش غادي ندير؟ والدين تايا. ماشي هو انت ما تكونش كاع، ماكش تكزيستي. كيف حتى كبرت كيف راك هكذايا؟ وكون ماشي هو. وزيد شوف فيا، زيد شوف فيا مليح. والله غير مريض انت على بالك. انت اللي مريض، انت اللي مريض. صح وليدي صح. انت اللي مريض ماشي انايا. صح وليدي صح. الله يجازيك يا وليدي صح. تسمى راك معاه انت، عنده الحق. bien sûr bien sûr معايا. سامحني خلاص معليش يا وليدي سامحني. لا لا الحاج لا ما جابك مانيش مأمن عقلي على بالك، نسمع بعباد كيما هادو بصح jamais شفت واحد هكذا قدامي jamais. مازال ما شفت والو يا وليدي، مازال ما شفت والو. من هكذا الحاج يا ودي والله انا ما والو. الله يهديك. تقول حاجة تعيا وتخلص، والله غير تعيا وتخلص، راني نقول لك صح تعيا وتخلص. معليش يا وليدي الله يرضى عليك انت وليدي. امين الحاج. شحال كلش؟ ما تبكيش عليها الحاج، لكش ما صرالي. معليش يا وليدي معليش، حسبي الله معليش. توكل في ربي. ودعوة الوالدين خو. صح. دعوة الوالدين تعيا وتخرج فيه. صح. انا نقول لك انا على بالي بين ما تعرفش قيمة والديك. الله يرضى عليك يا وليدي. صح. امين الحاج. ربي يعطيك صحيحة ان شاء الله. امين ان شاء الله. ربي يخلف عليك ان شاء الله حاج. يا وليدي كاين الناس ما قلت لك انا لي والو. مازالوا يهدر. نذكر لك. معليش يا خو، حنا رانا نديرو في une expérience. هاي les caméras، شوف كاين كاميرا هنا وكاين كاميرا اللي هي. ابوك شو ما قلبه يخبط يا على بالك. ابوك شعره وخبط حاجة normal. حنا تاع النهار انا نديرو بك في une expérience، انا نشوفو سما كي يشوف واحد عاقل والده، سما كيفاش راح تكون la réaction ديالو. كيف راح تكون؟ واش الحاجة اللي خلاتك تهدر، سما تنطق، t'intervenir؟ حاجة تخليك تنطق يا اخو، الوالدين عزاز يا اخو هكذايا. وكاين يا اخو اللي ما عندوش والده ويتمنى يكون عنده 5 دقائق برك يشوف باباه ولا يشوف، كاين اللي ما عندوش، كاين اللي ما باليش. راك نقول لك باليش يا اخو، والله غير ما قدرت نهضر. وفي هذاك le moment واش كنت تحس في هذاك le moment كي شفت شنو كنت واحد؟ نحس؟ ولا باليش انا خو جاتني حاجة bizarre خو. انا خو ما نكذبش عليك، كون باش الدعاوي، انا الدعاوي الخير تاع والدي يا خو هما راس مالي نعيش ربي بهم. يطول لك فيهم راهم إن شاء الله. شغل سمع les histoires هكذايا، نشوف ناس، سمع الناس هكذا يعيطوا لوالديهم، سمع دار العجازه من عباك شغل ما نتخيلش في بنادم هكذا قدامي خو. حتى شفتك انا هنايا عباك معناتها ما قدرتش نحكم روحي، ما قدرتش عليك، ما قدرتش نسكت يا خويا. كيما يقول لك صح، كيما تدين تودان خو، كيما دير والديك يدير لك ولادك، وان شاء الله ربي يهدينا كاع يا بارك خويا. الله فيك وربي يكثر مثالك وربي يحفظ لك والديك ان شاء الله. امين. بارك الله فيك، صحيح. الخطرة الاخرانية اللي قلت لبابا نحبك وقتاش؟ بابا بابا قلت نحبك. الخطرة الاخرى اللي قلت لبابا نحبك في العيد. باقي لا كاع ما قلتها لوش. دائما يا اخي نقولها له دائما. بين الرجال الوضعية ما تختلف شوية. ما فيهاش حشمه كاع. يما صح بابا jamais ما قلت. ودوكا لو كان en face ليك تقدر تقولها له؟ bien sûr. يا بابا نحبك، نحبك يا بابا، اسلم على راسه كاع. نحبك بابا. Parce que الوالدين يا اخو حاجة ما تعوضش يا اخو، الا راحت c'est bon يا اخو. كما شفتوا معظم الجزائريين jamais قال باباه نحبك. انا شخصيا في عمري 26 سنة jamais قلت لبابا نحبك، وهذه الحاجة ما زالت الى يومنا تحرق في قلبي. لو كان زعما يعاود يولي زمان للور، الحاجة الاولى اللي نديرها نعنق بابا ونقول له نحبك ونقول له اسمح لي ونقول له كلش. انت اللي راك تشوف فيا وراك تسمع فيا، اذا باباك قدامك ويماك قدامك غير نوض بوسها وطلب منها السماح وقول لها نحبك، وبابا كيف كيف. بالك الناس تفهمني، بالك بصح ما كاينش اللي يحس بك، والله ما كاين اللي يحس بك. شكون اللي يحس بك غير اللي عاش هاد le moment تاع فقدان الوالدين. الوالدين والله غير نعمه ما تقدرش t'imaginer. هذا c'était l'épisode تاع نهار اليوم تاع عيش تشوف. انا ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في روحكم وسهلا.